نفسكش تطلع الهرم زي زمان ولا انت عجزت يا بلطجية يا دي؟ البلطجة مهنة، دول خيالين وجمالين وبيشتغلوا في السياحة، وأكبر مشكلة عندهم دلوقتي ومفيش أي سياحة. كفاية عليك ميلو يا دكتور، حسام تعبان وجعان. مش قلت لك ما شافش وشي كده تاني؟ اشمعنى ده بالذات اللي بيذل قوي؟ أصل ده واحد من العيال بتوع موقعة الجامعة. كان طالع في الفيديوز بتاعت الموقع على اليوتيوب. ده اتضرب ضرب. شفته؟ عملوه برزالة ما ادولوش أكل لحسام. عشان راح التحرير فصعب عليكي. كلنا اتحرشنا. في حاجة تخوفني. وعديني ما تروحيش تشوفي تاني. ايه حكايه الهرم؟ سمعت انك رايحه جايه على الهرم. عايز ايه يا ترجعي؟ دفعوا لك كام بقى على كده؟ ما دفعوش حاجه. انا نزلت التحرير عشان اكسر الحيطه دي. كل رايحين لي دفعوا شغلنا واكل عيشنا. انتوا كنتوا رايحين ناويين على الشر. انتوا رايحين تضربوا الثوره. يعني ايه ثوره يا زارين؟ فاهمين؟ انا هيرجع لي مجامي ومجامك. اول Vous êtes un instant, le rideau de la nuit va s'entr'ouvrir sur la scène où s'est joué le drame d'une civilisation. Les personnages sont en place depuis l'aube de l'histoire, entêtés contre le sable et le vent. Et la voix du désert a traversé les siècles.